فجأة ودون سابق إنذار تسلط عليهم الأضواء ويدخلون حياة الشهرة. ليسوا نجوم سينما وفن ولا رياضيين استثنائيين ولا حتى حائزين على جوائز نوبل، بل أشخاص عاديين وربما بسطاء فقراء. شاءت مشيئة الخالق وبعض جيناتهم أن يشبهوا رؤساء وملوك وزعماء حد التطابق أحيانا، ومن هنا يبدأ استثمارهم في كل شيء ممكن: السياسة والدعاية والإعلان وربما الترفيه وحتى بالعمل الاستخباراتي الأمني. فإن كانت معظم دول العرب والشرق تتخذهم كدرع رصاص واق بأن يظهر بديلا عن الرئيس في أماكن خطرة أو مناسبات عامة قد يتعرض خلالها للاغتيال، إضافة لنشر الشائعات بعد موت الرئيس أو خلعه أو سجنه، كما حدث بداية مع أشباه الرئيسين صدام حسين وياسر عرفات، بينما يظهر الشبيه ببلاد الغرب مجرد آلة للدعاية والإعلان والترفيه، وفي محطات دعائية وجولات تحمل رسائل سياسية، كما حال شبيهي الرئيسين الأمريكي السابق دونالد ترامب والكوري الشمالي كيم يونغ أون. في هذه الجولة نتتبع بعض حكايا أشهر أشباه رؤساء وملوك وزعماء العالم. أشباه العرب، استخبارات وإباحية. ما زال رئيس العراق الراحل صدام حسين أشهر من ارتبط به استخدام أشباهه، فكانوا يتواجدون في أماكن معينة كنوع من أنواع الحماية أو لفت الانتباه بعيدا عنه، وهو الأمر ذاته الذي ارتبط أيضا بزعيمين الليبي الراحل معمر القذافي والفلسطيني ياسر عرفات. وفي الوقت الراهن أيضا يتهم رئيس النظام السوري بشار الأسد بإرسال أشباهه بزيارات إلى مناطق خط النار خلال نزاعه المسلح مع المعارضة، إذ تدلل المعارضة على ذلك بحادثة اعتقال ضابط طيار سوري من سلاح الجو أسقطت قوات المعارضة طائرته ووقع أسيرا قبل أعوام، ثم اكتشف أنه شبيه جدا ببشار الأسد، ليتم حينها التجول به محبوسا بين الناس مع عبارة اعتقلنا الشبيه وبقي الأصل. وبعيدا عن الاستخدامات الأمنية والمخابراتية، تم استخدام شبيه لصدام حسين بعد وفاته للترويج لإشاعة أن من تم شنقه على يد الأمريكان ما هو إلا شبيهه بينما هو حي يرزق. ويبقى من أشهر أشباه صدام المقاول المصري محمد بشر، الذي نال شهرة واسعة ابتداء من بدء نشر صوره عام 2010، إلا أن هذا الشبه سرعان ما تحول إلى نقمة عليه أدخلته بمحنة كبيرة، مع تلقيه تهديدات بالقتل من كاره الرئيس الراحل صدام فقط لشبهه به، إضافة لتلقي عروض تمثيل بهدف الإساءة لسمعة صدام، بينها تصوير أفلام إباحية. مع بعض الاختلافات تكرر سيناريو الشائع مع ياسر عرفات الذي توفي عام 2004، عندما تداولت مواقع التواصل الاجتماعي صورة لشبيهه أبي عمار على أنه تم العثور على الرئيس ياسر عرفات حيا، ليسارع ناشطون لإثبات أن الصورة ليست لياسر عرفات وما هي إلا لبائع خضار بسيط من رام الله اسمه سالم سميرات، لتدخل إسرائيل سريعا على الخط ويصبح سميرات محل اهتمامها بهدف إنتاج برامج ساخرة يكون بطلها ياسر عرفات لكن بنسخة من شبيهه. وسرعان ما تحول سميرات إلى نسخة حية من ياسر عرفات، ليظهر بين الناس ببزته العسكرية وكوفيته بلونيها الأسود والأبيض في مناسبات تقيمها حركة فتح التي قادها أبو عمار مع منظمة التحرير الفلسطينية ردحا من الزمن، حيث يلتف الفلسطينيون حوله ويتكلمون معه ويمزح معهم متقمصا دور عرفات. بينما لم تقتصر أيضا حركة حماس بالنيل من رئيس السلطة الفلسطينية الحالي محمود عباس عندما استخدمت شبيه عباس في استعراض عسكري وهو حامل السلاح لتوصيل رسائل سياسية. كما يبدو أن البهجة كانت حاضرة على محيا رئيس وزراء لبنان الأسبق سعد الحريري عندما التقى بشبيه والده رفيق الحريري ويدعى بيار أبي زيد في رسالة سياسية يبدو أنها تشير إلى استحضار ذكرى الحريري بوجه المتهمين باغتياله، خاصة قيادات حزب الله. أما ظهور شبيهي الملكين عبد الله وسلمان السعوديين
فلم يتعد حفلا ترفيهيا غنائيا. وفي مصر يبدو أن لشبيهي الرؤساء حظ وافر من الشهرة، وبينهم شبيه الرئيس الحالي عبد الفتاح السيسي، ويدعى محمد المصري الذي اتهم محطة الجزيرة القطرية بمحاولة استغلاله لتزييف موت السيسي عندما كان وزير دفاع مقابل 150 ألف دولار. أما شبيه الرئيس الراحل محمد أنور السادات واسمه محمد المنسي بدأ يعتاد الظهور بين الناس متقمصا دور السادات، خاصة بعد تجمع متظاهرين حوله في ميدان التحرير إبان حكم الإخوان ليرددوا شكرا شكرا للإخوان، السادات ظهر في الميدان. ومنذ ذلك الحين بدأ شبيه السادات يحفظ بعضا من جمله الشهيرة ويلقيها على الناس، ويظهر في العديد من المناسبات الرسمية وكأنه مسؤول حكومي، حتى تم التقاط صور له وهو يصافح عددا من الضباط، أو يظهر في الصف الأول لجنازة عسكرية تقام للجنود المصريين، كما استخدمه البعض في دعايتهم الانتخابية، وهو ما حدث بانتخابات الصحفيين قبل أعوام. أما مدحت أبو العز شبيه الرئيس المصري الراحل حسني مبارك زعم أن هناك جهات حاولت تجنيده ليحضر جلسة الحكم على مبارك بهدف أن يلوح للناس بمجرد النطق بحكم البراءة، لكنه رفض على حد قوله، في حين أن المواطن اليمني محمد عبد الله شمري لم يكن يعلم أنه سيحدث جلبة كبيرة في إحدى شوارع مصر عندما ظنوا أنه الرئيس حسني مبارك عندما كان حينها بالسجن، فتجمعوا حوله ليهنئوه بخروجه من حبسه، لكنه سارع ليخرج جواز سفره ليؤكد لهم أنه ليس إلا سائح قادم من اليمن. كما انتشرت صورة لشخص يشبه الرئيس المخلوع حينها محمد مرسي قبل وفاته. الصورة كانت لرجل مصري يدعى رمضان السوهاجي وهو يرتدي ثياب الإحرام، ما أثار شائعات أن مرسي استطاع الفرار من سجنه وذهب للسعودية. أشباه الغرب، ترفيه ورسائل سياسة. في وقت يبدو رئيس روسيا فلاديمير بوتين شبيها بطباع رؤساء الشرق، مع انتشار شائعات حول استخدامه شبيها له لأسباب أمنية، وهو ما أكده بوتين من ناحية أن الفكرة كانت مطروحة لكنه نفى تطبيقها، فيما يبدو أن الغرب يستثمر أشباه الرؤساء بطرق مختلفة. فبعد أعوام من اعتياد الناس على ظهورهما برفقة بعضهما، ما زال شبيها الرئيس الأمريكي السابق ترامب والكوري كيم يخطفان الأضواء بتقديم رسائل سياسية ساخرة، أشهرها وصف الرئيسين بأنهما شقيقان بالدكتاتورية، حيث ظهر الموسيقي الأسترالي وارد شبيه كيم، والموسيقي الأمريكي دينيس آلان شبيه ترامب بشوارع هونغ كونغ، وهما بمنتهى الانسجام ويتبادلان العناق والقبولات. ورغم أن الهدف الرئيس كان الترويج لأغنية بمناسبة رأس السنة القمرية، إلا أن الرسائل السياسية ظهرت بقوة كبيرة، حين اعتبر الشبيهان أن أمريكا وكوريا الشمالية باتتا صديقتين مع وجود ديكتاتوريين يحكماهما. كما تم استخدام الإندونيسي إلهام أنس شبيه الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما في أغراض الإعلانات والدعاية، ومن بينها منتجات أدوية. وبحسب إلهام فإن شبهه بأوباما غير حياته لتصبح نعيما بعد أن كان لا يطيق النظر إلى وجهه بالمرآة. وفي الغرب الأمريكي يظهر أشباه الرؤساء كمادة دسمة في برامج تلفزيون الواقع، ومن أشهرها في عام 2015 عندما ضم برنامج لوكا لايكز مجموعة متنافسين يشبهون مشاهير كان أبرزهم شبيه أوباما. وفي أفغانستان كان شبيه المطرب الشعبي عبد السلام مفتون برئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو نعمة عليه، حيث اشتهر بسرعة بمجرد اشتراكه ببرنامج نجم أفغانستان. إلا أن عودة حركة طالبان للحكم اليوم ستحول هذه النعمة لنقمة عليه بكل تأكيد. أما هذه السيدة الألمانية تدعى أورزولا فانيكي، ويتم استخدام صورها للتندر جراء شبهها بالمستشارة الألمانية أنجيلا ميركل. أما الشبه الكبير للمغني ميك جاجر بالعقيد معمر القذافي فهو أيضا ما زال محل تندر على هذا المطرب. ويبقى بين أكثر المشاهير شبها بالرؤساء والقادة النجم الهوليودي شون كونري، بعد أن تقدم به العمر
ليصبح أكثر الناس شبها بالخميني مؤسس الثورة الإيرانية. وقبله أيضا برز النجم بين كنسيغلي الذي جسد دور المهاتما غاندي، إذ لم يحتج إلى أي تغيير في الملامح ليبدو كما لو أنه غاندي. وأنت هل تعرف أشبه رؤساء آخرين ارتدت عليهم مشاركة ملامح الزعماء نعمة أو حتى نقمة؟